جراديشار واشرف بن شرقي ومحمد علي بن رمضان هما الاجانب المستمرين بشكل مؤكد مع النادي الاهلي. علي معلول صنع امس هدفين في مباراة الصفاقسي امام مستقبل سليمان. جلسة هامة اليوم بين وليد صلاح الدين مدير الكرة بالنادي الاهلي مع كاي ستيفنسان مدرب حراس المرمى بالنادي الاهلي لبحث امكانية وجود امير عبد الحميد كمساعد لمدرب حراس المرمى. بعثة النادي الاهلي تصل الى القاهرة قادمة من بوروندي بعد الفوز على ايجي النور في دور ال 32 من منافسات بطولة دوري ابطال افريقيا، وتبدأ الاستعداد لمباراة الاتحاد السكندري القادمة في الدوري. الاهلي يفوز على بيراميدز بنتيجة 4-3 في بطولة دوري 2005. سجل الاهداف حسام عادل ومحمد رافت وعمر سيد معوض وصمويل اوبونج. مواعيد كاس السوبر المصري المقام بالامارات من 6 نوفمبر الى 9 نوفمبر القادم. الاهلي وسيراميكا كليوباترا يوم الخميس 6 نوفمبر القادم الساعة 4:15 عصرا. الزمالك وبيراميدز يوم الخميس 6 نوفمبر الساعة 7:15 مساء. النهائي يوم 9 نوفمبر الساعة 5:30 مساء. يعود محمود حسن تريزيجيه للمشاركة مع الأهلي يوم الأربعاء القادم أمام الاتحاد السكندري بعد انتهاء إيقافه في الجولة الماضية أمام كهرباء الإسماعيلية بسبب تراكم البطاقات. الأهلي سيتفاوض مع ديانج وفقا لشروط النادي أو حسب العرض المقدم له، فإذا وافق سيستمر وإذا رفض فسيتم توجيه الشكر له. النادي بدأ بالفعل في دراسة عدد من الأسماء لتعويض رحيله المحتمل سواء من داخل الدوري المصري أو من خارجه مع الالتزام بسقف محدد للتعاقدات. محمد معروف ومحمود البنا الأقرب لإدارة مباراتي نصف نهائي كاس السوبر المصري، بينما قرر اتحاد الكرة تعيين طاقم تحكيم اجنبي لاداره المباراه النهائيه بالبطوله. سيراميكا كليوباترا يهزم طلائع الجيش وينتزع صداره الدوري في انتظار مباراه الاهلي القادمه. اذا فاز الاهلي على الاتحاد السكندري يتربع على عرش بطوله الدوري المصري. ياسين منصور ضغط على الخطيب للتراجع عن قراره ومرتجي اخ وصديق. خضع امام عاشور لتحاليل وفحوصات طبيه جديده لحسم موعد انتظامه في التدريبات الجماعيه بعد ابتعاده عن الفريق خلال الاسابيع الماضيه بعد اصابته بفيروس ايه. الاهلي متابع مجموعه من اللاعبين محليا وافريقيا وفي اوروبا ايضا من اجل الاستقرار على التدعيمات التي سيقوم بعرضها على تروب المدرب الاهلي الجديد في الوقت المناسب. النادي الاهلي استقر مبدئيا على التعاقد مع 3 لاعبين في مركز راس الحربة ولاعب في مركز الظهير الايسر واخر في خط الوسط. الخبر المنتشر بخصوص تجديد حسين الشحات غير صحيح والاهلي لم يتوصل لاتفاق مع حسين حتى الان. وبكده تكون انتهت اخبارنا، وما تنساش تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فلا خير لمسلم يتجاهل الصلاه على الحبيب المصطفى، وما تنساش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد.